انا وليت كنصلح الامور انا. شو دابا ترامب شو ما كانش كيعرف كورة، راه كان كيعرف الجولف، كان كيعرف الجولف. وتغلط لي هاري كين مع هاري ماغواير، قال لهم هذاك اللي كيلعب تسعود، ما عرفتش علاش لعبوا تسعود، قال لهم انا كنت شو كيلعب اللور وواعر، قال لهم بارع في هذاك الشيء. يقولوا لي لعبه التنس هذيك ديال تغلطوا لي، ما عارفش كورة، ما كانش عارف. ولدو الصغير قال لي يا ودي، قال لي راه كاين ميسي وكاين كريستيانو، علاش؟ قال لي راه كاين كورة وراه كنا درنا، قال لي راه كنت شو متفرج، قال لي بقات لي كورة ديك الساعة. ما عرفش دابا كاس، راه ما عرفوش شنو هو، شو راه كيبان لي عادي، هو ما كيبانش لي هو كاس العالم اسبانيا، راه كيبان لي عادي. شنو نعطينا واعر ترامب. واصلا واقيلا كان باغي يعطي ميسي، على اخر الاخبار اللي سمعت انا كان باغي يعطي ميسي. ما عرفتش كان يهز ترامب من غير كاس العالم، ما عرفتش كان يهز. ازاي يا مصر بتعمل ايه؟ ازاي وانا قلبي مش نساي، والله حيرتيني، ده انتي حتة مني. يا ربي تسمح لي على كلمة، الشعب المصري كامل حيدا ابو تريكه، والله يرحم مرسي والشيخ كشك ومصطفى محمود والظواهري كاملين كاملين. كيجيوني بحال شي مرا طلقتيها وبقيتي باقا كتبغيك، بحال شي مرا مصرية طلقتيها وباقا كتبغيك وتمشي تتزوج شي وهي باقا تبع. زعما شوف، اسمع، واش هذا حوار يدوز في اذاعة مصرية؟ انا عارف ان ميسي بلا شخصية هو اللي مشى خدا من عند محمد صلاح تشوني. دابا واش هذا لاعب؟ هذا راه défenseur ديالهم، وكان قال لهم ميسي اللي مشى عند محمد صلاح وخدا من عنده تشوني، قال لهم زعما ماشي. واش هذا شعب؟ شو اش داروا؟ الفضيحة ما واقفاش هنا، شو الفضيحة فين غادا؟ الفضيحة راه ماشية بعيد، الفضيحة تصاحبوا هنا، تشوف لي الاستقبالات داوه امن الدوي، داو كاس العالم، داو. دابا هادو فين وصلوا؟ وصلوا لدور 16. شو اش دار؟ فارغ. ودابا المشكل في مصر كلهم ولاد القاهرة والاسكندريه مصيبة، كل لاعب بحال هكا غيديروا ليه. ماشي حكيمي ما عرفوا فين كيسكون ولا الراعي ولا دياز، هادو كل لاعب من تم، كل لاعب من تم، تريزيكي، زيكو، محمد صلاح، مصيبة، روينه روينه روينه. والسيسي استغل بان الشعب فرحان هو يخرج ليه واحد الدبابات قدام خلاتهم ليه الانجليز، ولبس واحد اللبسه وبدا كيستعرض، بدا كيقول لي لا استغل بان ديك الملحمة او كع ملي تقصى كع صح توقعت ما يقول شو هذا اهبلوا تصرفوه هنا يعطيك مجيد الخال. وصلوا من دور 16 في كاس العالم، وكاس العالم هاد العام فيه 48 منتخب، في كاب فيردي راس خضر، حتى ولا الشاب العربي تيقول لي راه راس خضر اللي دي كاس العالم، شو واش دخلها اش وصلها؟ ولات فيه الاردن، بادو الزاكي مشى دابا للاردن، تيك توك هيريغو مشى للاردن، الاردن سمعت بادو الزاكي، الاردن تاهي مالكي صحابنا بصح تيبقى يجي. والله يا حسام حسن، حسام حسن تخمص الشخصية ديال الركراكي. شي نهار الدراري شي ايريل بداو تقولوا اللي رفعنا، لا لا نقدر تشد. تتحبوا تسكتوا هنا؟ زيديني يا دنيا، زيديني زيديني زيدي، لا صافي حبسوا هنا. هو يدور حول سؤال صحفي واحد يفضح الدراري، حيت هادشي ملي كنباسيه لميسي كنطلق لي باسات ديال زوينين كزافي وانستا، باسات واعرين، ولكن راه ما كنركزش، ماشي كنقول هاد الفيديو راه غندير عليه réaction وغنقول عليه ولا نقرا السؤال، راه ما كنعقلش. راه زعما كندير live انا مفتوح، سؤال صحفي واحد يفضح شاش، بلا ما ندخلوا في هادشي، حنا نسمعوا الجوهر. كريستوف كلاس هو يدور حول العفو عن الصحفي كريستوف كلاز. هل سوف تلبون هذا النداء والدعوة للعفو عنه؟ أولا، احتراما للعدالة الجزائرية، لن أجيب عن السؤال. الهروب الى الوراء. إلا في الجزائر. انت فايكانو ولد القحبه وخارج عند ريال مدريد. واش انت فايكانو خارج عند ريال مايوركا؟ تمام. كيفاش ندوي دابا؟ هاد الصحفي، واحد الصحفي فرنسي جزائري، واحد الخطة كبيرة بغاو يديروها المخابرات ديال فرنسا. العلاقة ديالنا كي دايرة مع فرنسا والعلاقة ديالنا كي دايرة مع الصباديو مزيانين. المخابرات شيك، انا شيك هادي باش حلمت. والمخابرات خصوصا ديال الجزائر بغاو يصيفطوا واحد الصحفي حرف عاء مبسوطة عاء ميم عاء ميم، صيفطوه في هذا الوقت. علاش في هذا الوقت بالضبط؟ علاش انت شحال هادي وانت عندك جنسية فرنسية ومقيم باسبانيا، ما علاش كدوي على المغرب؟ انت عندك جنسية فرنسية ومقيم باسبانيا، علاش كدوي وعلاش داخل في هذا الوقت؟ انا ما باقي ما تزادش لي يقول لي دوي على شي حاجه، انا راه ماشي الدولة تقول لي دوي ولا. علاش في هذا الوقت بالضبط دخلتي؟ علاش علاش علاش؟ هذا هو السؤال الجوهري. علاش في هذا الوقت دخلتي؟ شنو هذا؟ ما ودي داكشي اللي درتي حتى انا دوزت عليه الحبس 3 المرات، تشهير وداكشي اللي شهرتي بالناس، ولا ان البطاقة ديال الصحافة. عيش مع راسك. شوف البطريق، شوف البطريق، شوف. قال لي ما نجاوبش على السؤال، تمشي الزبطات الصحفية. قال لي ما نجاوبش، قال لي تمشي. أجيب. ميخي، قال لي لم اجد سؤال. نشوف واحد الدري مسكين، الدري نسامحوه راه خاف. سكين. كلامور قالت لي بغيتي نصيفطك للحبيب بيس. لا هي كتبت الحبس، وانا تخيلتها كتبت الحبيب بيس، تخيلتها بصوتها الحبيب بيس entre parenthèses. ونوريك صحابك ب l'anglais ونوريك التشهير كيفاش داير، ودارتها من سالت الدري راه English. والو. سكين غرام، انا I did nothing، ما درت لك والو. راه كيدوي ب l'anglais، راه كيدوي ب l'anglais ديال مرموش فاش يلا مشى المان سيتي، والله حتى كيدوي ب l'anglais. سمعوا راه قال له انت وين كنونك ما دازت بحال شي بحال القدام يدوي ب l'anglais. هذا هو زعما صاحبي. ما درت لك والو اصلا، ما قلت لك شي حاجة خايبة، ما قلت والو. انا كنت كندوي على داك خونا اللي حاط هذاك. خاف يتشد. تا والله ما تشد قدامو. اش يديرو؟ تبقى تاكل لي فرماجه تما كل صباح وكوبيره واللحم الحوت. اش غيديرو؟ الدولة راه عامله اش كتشد. شدو. ما درت لك والو اصلا. تا ازا ضحكوا كيما حتى شي دوز يخدموا هاد الفيديو ديال ما درت لك والو، كان هذا باريس. ما عندهم ما يديروا، ما كيعرفوش يشدوا. I did nothing wrong. ما عرفتش، راه في الاخر راه دوا ب l'anglais. اش قال؟ اش قال؟ انا حد يشوف لي دكتور. وتا هو راه باسل، تا هو راه شوف دابا ماشي انا اللي درت هادشي، راه هو. انا لا دخلت من حقي نوتر، هو ترى هو شوف. مش شايفه غيري عسل. شوف واش داير. سؤال كده. ناري ناري ناري، كنت في ميامي، نزلت في اوغندا. وسيدي ربي بهاد السرعة، يلا كنت في ميامي، يلا كنت في شرم الشيخ. يا سيدي ربي اش داني للجيزة، وسيدي ربي اش دخلني وسط القاهرة، يلا كنت في شرم الشيخ. يا سيدي ربي ويا ربي بهاد السرعة. حد يشوف لي دكتور والله لابس قميجة انا عمرو دياب والبنات كيقولوا واو واو، وانا في شرم الشيخ وعندي jet ski تمويخ وسكرين. عشان عيني مش شايفة غيري عسل أنا. سؤال. طيب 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 القاهرة، يلا فتح فتح، سبح ربح سبح ربح، يلا بوح الدبح. يلا شوف، كنتي في اسكندرية بوك القاهرة، نزل نزل دبر على لقمة عيش، عاوتاني كلاكسونات عاوتاني وابو يوسف روينه ويكس كأهمة. يلا شي كيكمي، شي كيشرب بيبسي، شي كيصاوب اندومي تما في الطريق، شي كيلعب، شي قاهرة ثاني. علاش كدوي عليهم؟ علاش طيحتي السيدة جوان ديالها؟ علاش كدوي على هادشي؟ علاش؟ كيدور ليا فراسي علاش الدريات كيصرخوا بزاف على الماتش. انا عارفه المصرية ما تتابعوش. تبعت مؤخرا مع واحد الطبيب هولندي، قال لي ولا تفك الكحبه ديال يوهان كرويف قبل ما يموت بعام. حتى قلت لي دابا انت طبيب ولا وليتي كتحكم علينا بالموت دابا؟ لا لا، نضحك معاك نضحك معاك، والله ما كاين بصح، ما كاين بصح. الطبيب لا كنضحك، ما كاين شي دليل اصلا. يلا لا كان شي دليل شي واحد يجيني يمشي شي طبيب. اش كيدير هذا في كورونا؟ ديرني دير حكيمي عادي بحال هنا. مسكين بغي يبرد غديد. انا les فيديوهات اللي ما كيعجبونيش هذيك ديال pauvre جوج نقاط، مسكين بغي يبرد غديد ايموجي، ولا ديك ديال القلب فيه فاصمه. ترى خصو غريز، ترى خصو غريز، دير فيه فاصمه ودير فيه شي حاجة حتى هي اخرى واعرة. ولاو كيديروا مخ زعما قلب فيه فاصمه، حل مخك وتيدير لك pauvre، وتا واخا يبين لك نتنياهو كيصرفق في الغزاويين انت غتبان لك راه نتنياهو مسكين مظلوم. لا دار لك ديك pauvre ودار لك الموسيقى ديك العدم النرجسية ديك pauvre هادي ديال الهضرة. اش قال اش قال لا اش قال لا. اليوم غتشوفوا الاخر اليوم قلت لك غادي يقلب على الدري. خوتي اوفيس سو كاين دراما، انا I did nothing. I'm very much against underage marriage. شوف فين كيمشي، فين كيمشي سمعتو فين يمشي. حق هادي راه مغربي، هذيك ترابي وحتى هي رابي ولا مغربي هادي. I do see this as ولكن علاش كتسحب راسها؟ علاش كدوي ب l'anglais؟ علاش كدوي ب l'anglais زعما؟ سميتها خديجة. legal rape. Why انا كنعرف، انا من النيف كنعرف. 18? Why we call under والله يا باغا دير لينا، باغا تدخل في حوار زعما انا كنرابي مع محجبة في بلجيكا، هيا باغا حتى هي دير لينا فيها ميساء، هيا حتى هي باغا دابا حتى هي تدخل في زعما انا انت فين كترابي بعدا؟ انت فين كترابي؟ هذيك لا كامورا هو هاد الشامبو، هذيك عفريته، هذيك عفريته، هذيك برازيليه عفريته. انت باغا تدخلي، باغا ديري داكشي انت ديال بلاك ويند اللي يطلق صراعو مسكين. والله العظيم مخرج و à part rap ولا مخرج انا ما كنعرفوش، كيعرفني واحد الدري، وحتى داك الدري ما كيعرفنيش بزاف، كنعرف عليه انا بزاف على داكشي اللي كيعرف عليا. ديما الذكي والديكتاتور بحالي انا، ديما اي شخص خاصني انا نكون نعرف عليه اكثر ما يعرف عليا، ما يعرفش عليا بزاف، ما نكونش ميخي حتى باش انا ما غيقاولبني ما يقاولبنيش بزاف، انا خصني نكون نعرف عليه. سو والله ما نكمل كيدخل في شي خصوصيات. اش قال؟ لا كلامور اش قال؟ نقصدو. ايوا صافي، السلام عليكم، انا راح عندهم هاد. السلام عليكم، صافي راه هضرت مع سو كنعرف نكتب الفرنسي العربي دابا كنا تابع سو كاينة والله العظيم رجعتها من طريق المحكمة ديال عقلك. أصحاب الصح والله أصحاب الصح. يا معلم، هو المعلم، هو يوهان كرويف. دابا هاد الشريف، هاد يوهان كرويف شنو صنع لك؟ صنع لك المعلم ليو. صنع لك يامال. شوف معلم، لا ماسيا، لا ماسيا، لا ماسيا، لا ماسيا. اذا النهائي اليوم كان بعنوان نهائي يوهان كرويف، كأس العالم ليوهان كرويف. شوف ود مارادونا، انا دابا حنت مخاصم مع بنت مارادونا ومبلوكياني من ال page officielle ديال باها، الله يرحمه، هو وقيلا ما عجبوش هادشي. شوف دابا ولد مارادونا، زعما ما غاديش نقول ليه شي حاجه، كيبقى باه الله يرحمه، ما غاديش باه صديق ديالنا الله يرحمه، الله يرحم مارادونا. وخرجت عيني زعما راه صاحبي، كتب زعما ميسي لن يصبح افضل من ابي وان فاز بالمونديال 10 مرات. شو دابا التصريح ديال ابن مارادونا على ميسي قبل المونديال، قبل النهائي. حنا ما نبغيوش نقولوا شي كلمة الدري، زعما راه بحال اللي كتقول، بحال اللي غندوي مع ولد زيدان، راه بحال اللي غندوي مع ولد اشرف حكيمي من هنا لقدام. راه داكشي عادي دايز، داكشي راه دايز بواحد التكتيك 5-3-2، دايز خطير خطير خطير. غادي نقولوا ليه ولد دييغو استمتع بوقتك في الرقص وفي الغناء، ومن بعد نتحاسبوا، حيت انت ما تبعتيش باك الاسطورة مارادونا الكواري، مشيتي تغني ومشيتي تشرب الشراب، وفعلا كانت ولا انك واعر، انت اش درتي؟ ما عندكش الحق تدوي. اما الاخت ديالك راه بلوكيتني من ال compte ديال صاحبي مارادونا الله يرحمه، والله العظيم لا مبلوكياني. دابا الدراري ندخلوا دابا ندخل والله يتمبلوكياني، كيحبونيش اصاحبي. السلام عليكم، السلام عليكم، ويا اليوم الشاب العربي، مبروك مبروك لاسبانيا تستاهل. دابا تيكون عندنا حنا ملاك على اليمين وعلى اليسار، دابا اش غيقيدوا ليه؟ دابا لاش دايرين الفيديو؟ دابا غيدير الفيديو، دابا واش زعما غيشوفوا يامال، زعما واش غيشوفوا زعما شكون شنو على شنو زعما شنو دابا واش غادي هاد الفيديو غيتحسب سيئه ولا حسب؟ دابا هذا اش بغى يوصل بهاد الفكرة؟ مبروك على يامال، مبروك على، وانت سير ديها في صحتك، وانت سير ديها في صحتك، وسير تستافد من داكشي اللي عاطياك بلادك، اللي عاطياك هاد المملكة، داكشي ديال راك انت معاق الشاب العربي فعلا عندك اوراق، سير ولي تمشي للسينما فابور، عاطينك التيرانات فابور، عاطينك تدخل للحدائق فابور، تمشي تسافر فابور في TGV، خرج سافر واستافد من داكشي اللي عاطيك المملكة الشريفة. بقى متبع ليا يعني مبروك على يامال، مبروك، وانت سير كل جبن عليك، والله الا كل جبن عليك بالرب.